السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien خاوتي. Bon، راح ندير لكم فيديو هذه. كاين واحد الظاهرة بزاف راهي تضر باللي كي تعمر liquide de frein، كي تعمر لهنا liquide de frein راهم يروحوا les freins تاع la voiture. شحال من واحد راهو يجي يشكي كي يعمر هنايا، راهو يجي يشكي باللي يروحوا الفرانات. هذه راحوا لها الفرانات. انا شرينا لها 100 سيلندر، هاوليك une pompe de frein، هذه complète جبناها لها une pompe de frein. هذه الاخ كان يمشي لاباس عليه في رحمه ربي، راح له récepteur d'embrayage، راح له récepteur d'embrayage، عاودوا عمر liquide، عمر liquide DOT 4، راحوا له les freins. Bon، كي حبينا نعرفوا علاه، طوموبيل جديدة normalement ال maître cylindre ما يروحش. كي عرفنا نعرفوا جبنا échantillon من liquide اللي داروا، رمينا القرعة بالعاني باش ما نشهروش وما الاخر. انا راح نوريكم فاش تعرفوا المليح والعيان، بصح ما نقدرش ندير la boîte نوريها لكم في فيديو باش تبقى الدور بالك تلحق المولاها ولا. انا راح نوضح لكم برك الامور كيفاه تصيبوا بلا عيان. هذا العيان، شوفوا la couleur تاعو، شوف، وهذا d'origine تاع بيجو. هاوليك هذا نقول لكم منين نحيتو، هاو هذا هاوليك، بصح العيان ما نقدرش نوريه لكم. كي تجي تشري اخي العزيز liquide de frein، الا تفتح القرعة الا صتو هكذا بيض غير حطو ما تديهش، تصيبو هاوليك كيفاه يجي هاوليك. Bon، كاينه une marque واحدة اخرى اللي مليحة Total، هايليك. انا نخدم يا بهذا يا بهذا. شحال من واحد جاي يشكي عاود une pompe de frein، وانا واحد طحت في الغلطة هذه، عاودت واحد la pompe récepteur d'embrayage طوموبيل كانت عندي لهنا، 2 jours après السيد قال لي les freins عيانين. كي طلعنا حساباتنا بدينا نقلبوا وكذا، انا واحد طحت في الغلطة. مالا راني ندير الفيديو هذه باش الناس ما تزيدش تغلط، باش ما تصرفش دراهم. La pompe هذه شحال دير قال لك اخي؟ 900. هذه 900 دينار pour rien، 900 دينار على جال قرعه تاع liquide. شحال شريتها؟ 60000. على جال قرعه تاع liquide دير 60000، وهذه تاع بيجو دير 80000 ولا 90000. هاي لك هاي لك الا دير 80000 ولا 90000. Bon، باش ما تطيحوش في الغلطة، شوفوا كيف يولي liquide كي ديروا عيان. Filmer، تشوف لهنا لداخل، filmer، شوفوا شوفوا مليح la couleur تاعو كيف تولي. شوفوا، استنى نجيب gobelet واحد اخر، دقيقة. Gobelet، عطيني gobelet تشوف محلول ولا لا مال اخي، دقيقة دوك نشوف. واش تحط؟ يعني كان قطع كيما راك تما دوك نجي شوف. قطع تما دوك نطبعوها، ماشي problème خويا. Bon، راح نوريكم كيفاه يولي وكيفاه تروح la pompe وكيفاه تشوفوها. دوك نوريكم باش تعرفوا. انا درت لكم gobelet بيض بالعاني. هذا اللي كان فيه la pompe باش راحت، تلقى فيه deux couleurs، تلقى فيه شغل رايح الصفر مع البيوضيه. هي ال liquide يكون فيه يا une matière عيانه، يا يكون مخلط ب l'alcool، يا يكون مخلط بكاش عفسه. دوك نوريكم، نعطيكم échantillon، نوريكم كيفاه يولي وكيفاه تروح la pompe. هاو كيفاه يولي، يولي شغل تاعي. ها هاوليك، ها ولا شغل تاعي تاعك. ها هاوليك، ها gobelet هو ولا تاي كيف كيف، ها la couleur وحده. ها هذا تاعي ما خلطوش، هاك لا تاي. شو كيفاه يولي، شو يكون جديد، حاجة شابه وحاجه عيانه. شوف هاكو تشوفوا دوك شغل غادني نخلط هذا مع هذا، معليش نخلط لكم غير شوية المليح مع العيان ونشوفوا la couleur اللي نخرجوا فيها. شوفوا déjà لهنا كيفاه، او ما حبش يتخلط. ها شوف شوفوا كيفاه. مالا باش ما تطيحوش في الغلطة خاوتي وما تصرفوش دراهم pour rien وما تطيحوش. Bon، الا حبيت تشري وتعاود اشري تاع بيجو وما تكون assuré بلي ما تروحلكش la pompe. الا صبت بالقرعة الجاي بيض لداخل كيما هذا à déconseiller ما تشريهاش خاوتي. Bonne journée والسلام عليكم.